Bonjour mes élèves, comment ça va? Nous sommes dans le chapitre 1, le système immunitaire. Aujourd'hui, on va commencer par l'activité 2, cellules, organes et molécules du système immunitaire. Aujourd'hui, on va étudier deux objectifs. On va voir quelle est la définition et structure des anticorps et quels sont les organes lymphoïdes du système immunitaire. Definition et structure des anticorps بدي أذكركم بالفيديو اللي حكيناه قبل نحن حكينا عن سلول اسمه الليمفوسيت بي وقلنا إنه هدول الليمفوسيت بي في عندهم شيء اسمه anticorps. Les anticorps aux immunoglobulines اللي فينا نعبر عنهم ب IG فإذا الانتيكور فينا نسميهم كمان immunoglobulines sont des molécules de protéines فإذا هن طبيعتهم من البروتين en forme de Y لاحظوا معي كيف الفورم تبعولهم كأنه lettre Y. Fixés sur la membrane de lymphocyte B هن ممكن يكونوا لازقين على الممبران تبعت الليمفوسيت B ou produites par les lymphocytes B différenciés en plasmocytes. نحن قلنا إنه الليمفوسيت B بهيدا الشكل لما يكون عندها anticorps على الممبران تبعولها ما فيها تفرزهم لهدول الانتيكور فلازم تتحول لسلول تانية سلول أكبر اسمها بلاسموسيت هيدي البلاسموسيت ما في عندها انتيكور على الممبران مثل ما شايفين بس هيدي البلاسموسيت هي قادرة تعمل سيكريسيون للانتيكور قادرة تفرز الانتيكور وين؟ بقلب الدم دونك les lymphocytes, donc les anticorps هن موجودين على الممبران للليمفوسيت B أو هن sécrétés par les plasmocytes ولازم نعرف إنه في عنا plusieurs types من الانتيكور. الأهم اللي لازم نعرفه عن الانتيكور إنه les anticorps sont capables de reconnaître et de fixer les antigènes cellulaires ou solubles à la manière des pièces complémentaires. شو يعني؟ كمان مثل ما حكينا قبل إنه الانتيكور بيلزق على الانتيجين هو كل شيء بيجي من برات جسمنا ليأذينا ليسبب لنا أمراض فالانتيكور بروح بيلزق عليه للانتيجين وبس يلزق عليه بيوقف له شغله وبيبطل قادر يأذينا. هيدا الانتيجين ممكن يكون سيلولير يعني ممكن يكون عبارة عن سلول مثل ميكروب أو فيروس فيدلنا على قلب جسمنا أو ممكن يكون سولوبل يعني بفوت بقلب الدم يعني مثلا نحن لما تعقصنا حية هي ما عم بفوت سلول على قلب جسمنا نحن عم بفوت دم والدم عم بفوت سم على قلب جسمنا والسم هو عبارة عن انتيجين سولوبل لأنه عم بيروح بقلب الدم فهدول الانتيكور بيروحوا بيلزقوا عليه لهيدا الانتيجين وبيوقفوه بس كيف بيلزقوا عليه؟ بيلزقوا عليه de la manière des pièces complémentaires مثل ما شفنا قبل انه الانتيكور ما بيلقط اي انتيجين لا بده يكون هيدا الانتيكور بيشبهه لهيدا الانتيجين لحتى يقدر يكمشه مثل ما شايفين هون هيدا الانتيكور عنده فورم تريونجولار شايفين هيدا هون كانه مثلث فمين كمش الانتيجين 1 اللي هو شكله مثلث بينما هيدا الانتيكور هو ذاته لانه شكله تريونجولار قبل شيء يلقط او يكمش هيدا الانتيجين اللي شكله سيركل نو لانه السيركل ما بتركب على التريونجل هيدول الانتيكور والانتيجين هن منهم كومبلمنتير ما بيركبوا على بعضهم فالانتيكور ما حيكمشوا لهيدا الانتيجين نفس الشيء هيدا الانتيكور اللي الفورم تبعه له تريونجولار قبل شيء يكمشوا الانتيجين اللي شكله كاري كمان ما قبل لانه الكاري ما بيركب على التريونجل هيدا الانتيكور ما قبل الا يلقط الانتيجين اللي شكله بيشبه شكله للانتيكور يعني هو تريونجل والانتيجين تريونجل ركبوا على بعضهم مثل كانهم بازل دونك les anticorps sont capables de reconnaître et de fixer les antigènes cellulaires ou solubles à la manière des pièces complémentaires مثل البازل. Maintenant, on va voir quels sont les organes lymphoïdes du système immunitaire. بالفيديو اللي قبل شفنا سيلول immunitaire اللي هن الليوكوسيت اللي هن السيلول بلون بينما اليوم حنشوف شو هن الأورجان شو هن أعضاء جهاز المناعة. Les organes lymphoïdes sont divisés en deux types. Organes lymphoïdes primaires اللي هن يعني بنسميهم الأساسيات اللي هن moelle rouge des os أو بنسميه moelle osseuse هيدا الموال osseuse أو والتيموس هيدا التيموس اللي موجود
بهالمنطقة هون. فإذا في عنا أورجان لامفويد بريمير وفي عنا أورجان لامفويد سكوندير اللي هن الرات والجونجليون لامفاتيك. هيدول كل النقط الزرق هن عبارة عن جونجليون لامفاتيك. Maintenant, on va voir les organes lymphoïdes primaires. قلنا إنه الموال rouge des os أو الموال osseuse هو من الأورجان lymphoïde primaire. Tous les leucocytes, يعني كل cellules immunitaires prennent naissance et maturation dans la moelle rouge des os, à l'exception de lymphocytes T qui mûrissent dans les thymus. شو يعني؟ يعني كل السلول blanc كل الليوكوسيت بيخلقوا بالموال روج ديزوس كلهم، يعني المونوسيت، جرانيولوسيت، لانفوسيت بي واللانفوسيت تي، وكلهم بيعملوا ماتوراسيون. شو يعني ماتوراسيون؟ يعني بيكبروا ليصيروا قادرين يحاربوا الانتيجين اللي بدهم يفوتوا على جسمنا. فاذا كلهم بيخلقوا بالموال اوسوز، كلهم بيعملوا ماتوراسيون يعني بيصيروا ناضجين وقادرين يحاربوا، ما عدا اللانفوسيت تي. اللانفوسيت تي شو بتعمل؟ بتخلق بالموال روج ديزوس بس ما بتعمل ماتوراسيون بالموال روج ديزوس، بتحمل حالها وبتروح لعند التيموس، بتروح لعند التيموس وبتعمل ماتوراسيون هونيك، يعني بتصير ناضجة بالتيموس. اوكي، وهيدا التيموس اللي شايفينه قدامنا وهن سموهم لانفوسيت تي نسبة للتيموس، لأنه التيموس ببلش بحرف تي، ولأنهم اللانفوسيت تي مثل ما حكينا وبرجع بعيد بيخلقوا بالموال روج ديزوس بس ما بيعملوا ماتوراسيون فيه، بيروحوا على التيموس وبيعملوا ماتوراسيون بقلب التيموس. هون في عنا هيدي الديسان بتبين لنا الموال روج ديزوس، بتبين لنا التيموس. Maintenant, on va voir quels sont les organes lymphoïdes secondaires. شفنا أن الأورجان lymphoïdes primaires هن دورهم يعملوا production وماتوراسيون للسلول immunitaire. هلا حنشوف الأورجان lymphoïdes secondaires. فينا نسمي الأورجان lymphoïdes secondaires ونعتبرهم مثل كأنهم ساحة المعركة، يعني مطرح ما بتصير المعركة بين السلول immunitaire والأنتيجين. من هن هيدول الأورجان lymphoïdes secondaires؟ هن الجونجليون الليمفاتيك لو غاد. هيدول النقط السود اللي شايفينهم بهيدي الديسان، كل النقط السود هن عبارة عن الجونجليون لامفاتيك، عن الغدد اللمفاوية، وفي عنا الغاد اللي موجود هون. sont les lieux où les cellules immunitaires sont stockées et collaborent pour lutter contre les antigènes. فإذا مثل ما قلنا فينا نعتبرهم ساحة المعركة اللي هن مطرح ما السلول immunitaire بيتلقطوا بهدول الانتيجين وبيحاربوهم وبيقتلوهم. هعطيكم مثل، لما نجرب أكثر الأوقات بنلاحظ تحت دينتنا بصير في عنا هيك مثل جونجليون، مثل حبة صغيرة بتتحرك تحت إيدنا. ليش بتبين عنا؟ لأنه نحن فايت فيروس على جسمنا، فايت أنتيجين، فهدول الليمفوسيت وين راحوا يحاربوه؟ راحوا يحاربوه بقرب هدول الجونجليون لمفاتيك اللي مثل ما ملاحظين في منهم موجودين تحت الدينة، فنحن كرمال هيك بنحس فيها. لازم نعرف انه le leucocyte يعني les cellules immunitaires circulent entre les ganglions et le غاد، بضلهم يتفتلوا هدول هدول الليوكوسيت بضلهم يتفتلوا بين الجونجليون وبين الغاد دون لي فيسو سونغان او لو فيسو لامفاتيك. سو كيف بيتنقلوا؟ بيتنقلوا بالفيسو سونغان بشرايين الدم، او بالفيسو لامفاتيك اللي هن عباره عن فيسو عن شرايين بس ما في بقلبهم دم، في بقلبهم سبستانس اسمها لانف. مازال هيدا التابلو كتير مهم ولازم نحفظه كتير منيح. في بقلبه السلول اميونيتير، lieu de production لكل وحدة، lieu de maturation لكل وحدة، والسيركيلاسيون. مثل ما شايفين المونوسيت هي أكيد سلول immunitaire شفناها بالفيديو اللي قبل، lieu de production لإلها بالموال روج ديزوس، lieu de maturation يعني هي بتصير قادرة تحارب وتصير ناضجة كمان بالموال روج ديزوس. وكيف بتتنقل؟ بالفيسو سونغان او لامفاتيك. الجرانيولوسيت بكل انواعها، بازوفيل، ايوزينوفيل، نوتروفيل، كمان بيخلقوا بالموال روج ديزوس، بيصير يعملوا ماتوراسيون بالموال روج ديزوس وبيتنقلوا كمان بالفيسو سونغان لامفاتيك. كمان بالنسبه لللامفوسيت بي بتخلق بالموال روج ديزوس، ماتوراسيون موال روج ديزوس وسيركيلاسيون بالفيسو سونغان لامفاتيك. بنجي لللامفوسيت تي اللي هي شوي شاذة عن القاعده، هي بتخلق بالموال روج ديزوس بس قلنا وين بتعمل ماتوراسيون؟ بتعمل ماتوراسيون بالموال روج ديزوس شي
أكيد نو، هي بتعمل ماتوراسيون بالتيموس، بتروح من الموال روج دازوس لعند التيموس، بتعمل ماتوراسيون بالتيموس، وأكيد كيف بتعمل سيركيلاسيون بالفيسو سانغان lymphatique. Mes élèves, هيدا التابلو très important. Il faut étudier la définition des anticorps. Les anticorps sont les anticorps aux immunoglobulines sont des molécules de protéines en forme de Y fixées sur la membrane de lymphocyte B. Les anticorps sont capables de reconnaître, de fixer les antigènes cellulaires ou solubles à la manière des pièces complémentaires. Et aussi, il faut bien étudier le tableau. Au revoir.